السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احوال طيبه ان شاء الله. مبروك عواشركم، مبروك عيدكم. واخا معطله شويه ولكن ضروري خصني نبارك لكم العيد. جيت نشارك معكم ان شاء الله في الفيديو هذا الطبيله تاع العيد ديالي، كيف دوزت الاجواء تاع العيد وبعض الاقتراحات وبعض الافكار اللي درتهم في هذه الطبيله هذه. نتمنى يعجبوكم ونتمنى الفيديو يكون خفيف ظريف عليكم. كيف تشوفوا البنات، فهذا معروف السلو ديالنا، السفوف المغربي ديالنا، فانا درتو على شكل هكذا كويرات. وغنديرو درتو في هاد الخويطات هادو، يعني باش يجي الشكل ديالو مغاير على العاده كيف تنديرو حنا بداك الشكل الهرمي تنديرو تنحطوه في الطبيصلات. انا بدلت لي الشكل ودرتو هكذايا. جا مزوين مزيوان، جا ساهل هكذايا، تيجي اقتراح جديد. نتمنى يعجبكم.
نتمنى البنات الفيديو تاع اليوم يكون خفيف ظريف عليكم، يكون عجبكم واستفدتوا بعض الافكار اللي انا قدمتها. يعني دوماج البنات كنت بغيت نشارك معكم يعني كيفاش قدمت بولفاف، ولكن ما يعني ما لقيتش كيفاش انني خصني نصورو. وهذا الشيء اللي كاين البنات. نتمنى الطبله تاع اليوم ولا تاع العيد تكون عجباتكم الغديوه ديالنا. المهم داكشي البنات خفيف ظريف وصافي. هادشي اللي كاين. تنتمنى البنات ما تنساونيش من الدعم ديالكم، ما تنساوش تخليو لي واحد اللايك، تابوناو عندي في لاشين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد تاع الفيديوهات. تخليو لي واحد الكومونتير تحفيزي، واللي عنده شي استفسار شي سؤال اي حاجه تخليوها لي في الكومونتير. تنبغيكم بزاف وتنتمنى يا ربي يرفع عنا هذا الوباء وتهلاو لي في راسكم.